عسلامة عسلامة، أحلى متتبعات قناتي. نحييكم وين ما كنتوا تتفرجوا فيا. إن شاء الله يا ربي فيديوهاتي تعجبكم، وإن شاء الله ديما يوصلكم كل جديد. ما تنسوش المشتركات الجدد، اشتركوا في قناتي وفعلوا الجرس للي يشوف القناة لأول مرة. الفكرة من القناة شنو هي؟ الفكرة من القناة إن نحن نتعلموا من بعضنا، نعطوا الأفكار لبعضنا، نعطوا دباير لبعضنا، نتعلم منكم كيف ما معناتها نتبع في برشا قنوات والكل، نتعلم منكم وانتم كيف كيف. بالك سبحان الله نفيد واحد فيكم ولا نعطيكم فكرة اللي ترحموا فيها على والدي إن شاء الله. اليوم غدايا بسيط كيف ما تشوفوا، حتى الكاسرونة جبت الكاسرونة الصغيرة هذه باش نعمل فيها صوص متاع مقرونة باش تشوفوها من بعد في الصحن، وراهي كيف ما تشوفوها كيف بالحق بنتها بالحق. هنا باش نفرغ الزيت، ديما نبدا نفرغ الزيت زيتونه، ديما نفرغ بشوية ما نخليش دبوزه كاملة. لا اله الا الله محمد رسول الله. الفكرة في المقرونه هذه اول حاجة ان تطيب زيت زيتونه، معناتها زيت زيتونه مكون اساسي، خاطر هو يغطي النكهة متاع اللحم والكل، هي خاطر مقرونة كذابه بلاش لحم. وعملت زيت زيتونه، حضرت كيف كيف الثوم، ونحطوا الفاحات متاعنا والطماطم والثوم والكل مع بعض ونخلوه يتقلى. وانتم اكيد باقيين تشوفوا معايا في الفيديو، غير هاني نسبق لكم في الاحداث والكل. نحطوهم يتقلوا بالباهي مع بعضهم، وبعد نمرقوهم بالماء، ما نكثروش الماء، ونخلوها حتى معناتها تخثير الصوص. وكيف ما تحب تعمل سردينه، تحب تعمل تون. انا جربتها بالتون وجربتها بالسردينه، وبصراحة بالسردينه ابن برشا. هذه فكرة معناتها فكرة بسيطة. كي يبدا نهار ما عندكش لحم ولا كي تبدا مزروبة والكل، هذه الفكرة تسهل عليك، تستعملها وتجربها، مش تستعملها، وصدقوني راهي بنينة على الاخر معناتها. نحبكم تجربوها وتعطوني تعليقات، كما كتبوا لي في les commentaires، عملوا لي كومنتيرات كتبوا لي فيها شنية معناتها رايكم في المقرونه هذه. هذا الكمون مانيش باش نستعمله تو، باش نحط منه شوية في الاخر. وليت ديما نركح التليفون في البلاصة هذه، خاطر نحسه معناتها يسهل عليا نوري لكم كل شيء، ولو انه حسيت كيف كيف حتى ما نحط فيه هنا ومش واضحة قد قد، اما ما يسالش، خير من بلاش، خير من نشدو بايد وتبدا التصويره ترعش في الكل. بصراحة تعبتني التصوير بالطريقة هذيك. من هنا مشيت معاكم للغاز، حاطين كما تشوفوا بغيت الصوص نتاعنا، بوريتكم juste باش كيفاش نقلي فيه. وراهو في بالي نصور معناتها فيديو نتاع كيفاش نصمت في المقرونه وكيفاش، يا اخي بعد جيت نشوف ما نلقى ما ثم حتى شيء، تصويره ما ثمش. ظهرت نصور معناتها مانيش نسجل، حاطه الكاميرا وكهو. وتوا عندي شوية معدنوس نحيتهم من الجرده، نلقاهم طالعين وحده ماضومه، déjà كبار هما، ما فقتش بيهم، مخبين تحت الدنجاله، ما فقتش بيهم. غسلتهم وقطعتهم، قصيتهم بالمقص، وباش نزين بيهم بعد المقرون. برشا مرات اني نجي نشوف معناتها نجي نتفقد في الجردة، نلقى معدنوس طالع وحده ولا كرافس ولا بسبيس. حضرت المقرونة، شوفوا منظرها قديش يشهي، وراهو بالحق حتى المطعم بنين، مش كان المنظر كهو. العشية عملت عشانة خفيف، عجنت عجينة وزعما باش نعمل كسر الحق. بعد قلت هيا دورتها رقاق، عملت رقاق ذاك الورقة بورقة هذاك، هاك ما تشوفوا فيه. جا طري وجا ما شاء الله، معناتها كمية باهيه والكل. وعملت قليتك الحوتات هذوك نتاع السردينه، سردينه فريشكه تعمل 66 كيف، غطستها في الفارينه وملحتها وعملت لها شوية كمون وبركة من عند ربي. ربي يبارك لنا، وان شاء الله يا ربي وديتكم ومشاهيدكم صديقاتي، وان شاء الله تعجبكم دبارتي لليوم. ان شاء الله نكون ديما نعطيكم في افكار باهيه. كل مازالت سخونة تفور من نارها، من نارها الغارة. هذاك كل شيء يحضر. غسلتك الماعون اللي استعملته، وهذينا عشان بعد ما حطيته في الطاولة. ان شاء الله قسمكم منه الناس كلها في الجنة. معاه كعيبة الياغورت هذيك dessert، وكعيبتك ال tarte ولا شنية هذيك، شطر القارص. ان شاء الله عجبتكم وصفاتي لليوم وعجبكم الفيديو، وان شاء الله نكون خفيف على قلوبكم. وتوا شوفوا اللقطة هذه من السهرية من مسلسل منام عروسية. الله يعطينا خير هالركحة من العروسية. عزيز هيا قوم تفش مع قريب يذوبوا راهم فيسها. نقتيني يا ليلي وخالتي ما عادش نجم. يا مهدي برا عاش خيط في بلاصتي، نا ما عادش. لا هذا ما يجيش.